السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة مربعة سهلة جدا وبسيطة لتكوين شال مستطيل أو مفرش سرير أو بطانية بيبي أو بلوزة أو كارديجان أو أي حاجة، طبعا شنطة انتي حابة، كوفية، أي حاجة احنا حابين نكونها من مربع. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. زي ما احنا شايفين وحدتنا النهاردة على فكرة من الوحدات البسيطة جدا بس جميلة جدا ومميزة. بستخدم فيها اكتر من غرزة، بستخدم في السطر الاول غرزة الحشو، بستخدم غرزة البف في السطرين اللي هو رقم 2 و3، والسطر الاخير عندي رقم 4 ببتدي اشتغل بغرزة العمود ب2 لفة في الزوايا وبالعمود بلفة واحدة بس في الغرز العادية او الفراغات العادية. زي ما احنا شايفين طريقة تشبيك مربعنا النهاردة بتكون في اخر سطر وهنشوفها مع بعض النهاردة. بشتغل بمجموعة ألوان، ممكن تشتغلي ببقايا الخيوط ما عدا السطر الأخير من المربع بتشتغليه بلون واحد. أنا هشتغله بلون مختلف معاكم دلوقتي بس عشان خاطر إيه، نوع من التنويع، وبرضك نشوف يكون اللون الأخير واضح معايا في التشبيك زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. لكن دايما يا بنات لما هتشغلي أو هتشتغلي بأي بطانية، شال، كوفية، شنطة، مفرش سرير، أي حاجة حابة تشغليها بمربعنا النهاردة، هتشغلي السطر الأخير، هو الحاجة الوحيدة بس اللي هتكون عامل مشترك ما بين كل المربعات اللي بتشغليها. لكن الثلاث سطور الداخلية بتشتغليهم من بقايا الخيوط بكل كافة ألوان المتاحة عندك. أيا كان بقى عدد الألوان دي اشتغلي بيها زي ما انت عاوزة، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اشتغل بخيط صوف متوسط سمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. أول حاجة ببتدي أكونها هي مجموعة سلاسل، ببتدي اشتغل في السلاسل دي 8 غرزة حشو. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. لو عاوزة الدائرة صغيرة ما يكونش الفراغ اللي في المنتصف واسع اشتغلي 4 سلسلة. لو حابة يكون واسع شوية هتشتغلي 6 سلسلة، أكتر من كده ما ينفعش. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج منه، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف خيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6، زي ما احنا شايفين. أو تشتغلي بدائرة سحرية لو انت عاوزة المنتصف أو مركز دائرة مقفول خالص، دائرة سحرية، أو البديلة للدائرة السحرية وهي دائرة السلسلتين. هسيب كل الغرز اللي اشتغلتها في النهاية وبروح لأول غرزة في الحلقة الأمامية، بدخل وبخلي معايا خيط البداية وألف الخيط وأخرج من كل الحلقات دي بغرزة منزلق. زي ما احنا شايفين داخل الفراغ ببتدي اكون 8 غرزة حشو، هرتفع سلسلة، هرتفع غرزة الحشو، بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا كده حلقتين، هلف خيط واخرج منهم كده 1 2 3 4 5 6 7. وفي الغرزة رقم 8 ببتدي اغير اللون، ادخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، هخلي الحلقتين وهنزل الخيط اللبني وهسحب اللون الجديد بقى في العقد البداية، وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الإبرة. بمسك طرفين الخيط اللي هو طرف خيط البداية اللي هخفيه وطرف خيط اللبني اللي أنا مش هشتغل بيه خلاص. ببتدي أروح لأول غرزة اشتغلتها عندي هنا، بعد أنا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8، دي أول غرزة أهي. بدخل تحت حرف الفي وبخلي معايا كمان أطراف الخيوط اللي أنا هخفيها معايا داخل الشغل في السطر التاني. هسحب غرزة منزلقة وأقفل السطر زي ما احنا شايفين. طيب السطر الجديد ببتدي اشتغل غرزة بف، فوق كل غرزة حشو بشتغل 2 غرزة بف. هلف الخيط واخرج من الحلقة دي وارتفع بالشكل ده، هرجع الف الخيط، ادخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج وارفع لفوق مرة، تاني مرة الف الخيط هدخل نفس الفراغ اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق، تالت مرة في نفس الفراغ، رابع مرة في نفس الفراغ. أصبح كده معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حلقات على الإبرة. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الحلقة الأخيرة أهي. بقى معايا حلقتين، الحلقة الأخيرة اللي هي الأساسية والحلقة اللي أنا خرجت بيها دلوقتي هلف الخيط وأخرج منهم زي ما احنا شايفين. كمان مرة في نفس الفراغ هلف الخيط وهدخل، هسحب الخيط وهخرج وارفع لفوق كده مرة 2 3 4.
معانا 9 حلقات على الإبرة. بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هلف الخيط واخرج من 8. هتبقى معايا الحلقة اللي خرجت بيها والأساسية، هلف خيط واخرج منهم. كده اشتغلت فوق الفراغ الأول مرتين، هروح لكل فراغ واشتغل فيه غرزتين بف، ألف الخيط واروح بقى للغرزة اللي بعدها. 1 2 3 4 وأقفل غرزتي. ما باخدش سلاسل ما بين البف والبف، ألف الخيط وأدخل في نفس الفراغ أكون كمان بف واقفل غرزتي، وبكرر دوت لغايه نهايه السطر. فوق كل فراغ بشتغل 2 بف لغايه ما اوصل لنهايه الراوند، اكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهايه السطر. بقى عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. ليه؟ لان احنا كنا بنشتغل فوق كل غرزه مرتين. اروح لاول غرزه اشتغلناها، بدخل تحت حرف الفي. خلاص اللون اللبني اشتغلت عليه سطر كامل، بسيب منه 10 سنتي وببتدي اقصه بابره التنظيف بنضف، وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بس ايه، نضيق الفراغ اللي على الابرة الاول واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب كده خلاص السطر رقم 2 بالنسبة لي بيكون تمام. السطر رقم 3 ابتدي اغير اللون، عقدة بداية واسحب اللون الجديد. طيب السطر اللي جاي هبتدي اشتغل على الفراغات اللي ما بين كل غرزة بف والغرزة اللي بعدها. يعني مش هشتغل تحت حرف الفي، لا، شايفين بقى كل غرزة والغرزة اللي بعدها في فراغ هنا اهو ما بين الغرزتين، بدخل امشي بغرزة منزلقة الاول لغاية الفراغ ده، وبعد كده ببتدي اشتغل فوق كل فراغ غرزة بف واحدة وبعديها سلسلتين. هلف الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة وبرفع الشغل لغاية الارتفاع اللي انا حباه. الف الخيط بقى واكون غرزة بف. 1 2 3 4 9 حلقات على الابرة. بلف الخيط واخرج من 8، والحلقة الأخيرة طبعا بتفضل معايا على الإبرة مع الحلقة اللي خرجت بيها. ألف الخيط ايه وأخرج منهم. بعد كل غرزة بف وبف اخد سلسلتين، 1 2، ألف الخيط واروح للفراغ اللي بعده ما بين البف والبف اللي بعدها اهي، واشتغل غرزة بف تاني. تسع حلقات على الإبرة. بلف خيط واخرج من 8، بقوا 2، ألف خيط واخرج منهم سلسلتين، 1 2، وبكرر فوق كل فراغ ما بين كل غرزة بف وبف غرزة بف واحدة وبعديها سلسلتين لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. زي ما احنا شايفين بيكون معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 غرزة بف، وما بين كل غرزة وغرزة في سلسلتين مسافة. بنروح لأول غرزة اشتغلناها وبقفل بغرزة منزلقة. في السطر اللي جاي ببتدي اشتغل باخر سطر. طبعا بيكون عندي اللون زي ما احنا شفنا، بيكون كل السطر عندي الاخير بالنسبة لكل الوحدات لون موحد، ايا كان اللون اللي هتستخدميه، ابيض اسود كافيه، اي لون انت حباه. هتبتدي تشتغلي السطر الاخير من كل الوحدات بتاعتك بلون واحد. انا بس هشتغله معاكم بالابيض دلوقتي لان انا عندي المفرش هيكون باللون اللي هو الكافيه دوت، لكن بالنسبة لكم طبعا ايه هشتغل معاكم باللون الابيض بحيث يكون الشغل واضح معانا في التصوير. بقفل عقدة بداية وبقفلها بالشكل دوت اهو، وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وببتدي امشي بغرزة منزلقة لغاية السلسلتين. هو يكون اول فراغ هبتدي اشتغل بداخله او جواه. طيب نبتدي نرتفع 3 سلسلة. بسم الله، 1 2 3، وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع. اول فراغ عندي هشتغل فيه زاوية، هبتدي اشتغل 3 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة، 3 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرتين. بقى معاكي 3 حلقات، الحلقة الاساسية واللفتين زي ما احنا شايفين. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. بقى معايا كام حلقة؟ 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده عندي عمود 2 3 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع تاني 3 عمود ب2 لفة، 1 2
تالت. كده بكون كونت اول زاوية موجودة عندي هنا للمربع. طيب عفوا، هروح اشتغل في الفراغ التاني، وعندي هنا فراغ 2 3 فراغات بشتغل فيهم، كل فراغ فيهم بشتغل فيه 3 عمود بس بلفة واحدة. يعني الزوايا بس يا بنات هي اللي فيها ايه اعمدة ب2 لفة. هلف الخيط مرة واحدة، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى او حلقتين، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من 2، هتبقوا حلقتين، هلف خيط واخرج من حلقتين تاني. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى او حلقتين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، هتبقوا 2، هلف خيط واخرج منهم كده عمودين، ده رقم 3. وارجع اروح للفراغ اللي بعده، مباخدش سلاسل مسافة خالص غير داخل الزاوية. الفراغ اللي بعده 3 عمود بلفة، 1 2 3. الفراغ اللي بعده رقم 3 بردك 3 عمود بلفة، 1 2 عفوا 3. الفراغ اللي بعده انا بشتغل فراغ زاوية 3 فراغات عادي بعمود بلفة، فراغ زاوية 3 فراغات بعمود بلفة. الفراغ اللي جاي زاوية، يعني بلف الخيط على الابرة مرتين واشتغل 3 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة 3 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ هو. ده 1 2 3 1 2 3. كمان مرة 1. طيب قبل ما اوصل للعمود التاني اللي بعده هنشوف حاجة محتاجة ان انا ابتدي اشبك في الوحدات المقابلة ليا. انا هنا ابتديت اشتغلت نص الزاوية هنا لغاية ما وصلت ايه للاعمدة. اما ببتدي بشبك يا بنات بشبك في الاعمدة نفسها. هرفع خيطي لفوق كده وهسحب الخيط ده وهخرج بقى من هنا، هجيب المربع التاني. فين العمود الاول اللي هشبك فيه؟ انا سبت 3 سلاسل دول و3 سلاسل دول هنا عندي. بصوا بقى اهو المربع ده العمود اللي هبتدي اشبك فيه. بنزل من تحت حرف الفي واسحب ايه الحلقة اللي انا كنت سايباها في الجهة التانية، هسحبها كده وارجع الف الخيط مرتين واروح اشتغل العمود رقم 2. هسحب الحلقة كده واروح للعمود التاني، انزل من تحت حرف الفي، اسحب الحلقة دي من تحته وارجع اشتغل العمود رقم 3. اسحب الخيط كده واسيبه واروح للعمود رقم 3 في الزاوية عندي دي اهو، اسحب من تحت حرف الفي الحلقة اللي انا ايه سحبتها بتاعت العمود ده، وهلف الخيط مرة واحدة واروح بقى للفراغ ده اشتغل عمود بلفة واحدة. هسحب بقى الحلقة دي اهي واروح لاول عمود بلفة واحدة هنا اهو، ابتدي اسحب الخيط من تحته، هلف الخيط واروح اشتغل العمود التاني بلفة واسحب الخيط الحلقة كده واروح للعمود اللي في الخلف. بصوا يا بنات اهو عشان يكون واضح، العمود اهو بنزل من تحت حرف الفي، اسحب الحلقة بتاعتي من تحته، ارجع اشتغل العمود التالت في الفراغ بتاعي، اسحب حلقته الاخيرة كده وادخل في الفراغ المقابل ليه في الخلف تحت حرف الفي للعمود اللي زيه، واسحب الحلقة دي من تحته. كده خلصت ال3 عمود في الفراغ ده، اروح للفراغ اللي بعده اشتغل عمود، وفي اخر العمود بسحب الحلقة من العمود اللي وراه، عمود اسحب من العمود اللي وراه. اوعي تفلتي بالله عليكي. خلاص اهي كويس الحمد لله. العمود التالت هنشد بس الخيط شويه عشان ما تفلتش مننا. العمود التالت اهو اللي وراه، بنزل تحت حرف الفي من وش العمود، من وش الشغل يا بنات هنا اهو. بصوا انا كده بشتغل على وش الشغل اللي الناحيتين، المربع ده والمربع ده، اسحب من تحت حرف الفي كده. خلصت ال3 عمود هنا، بروح للفراغ اللي بعده، 1 العمود اهو المقابل ليا في الخلف، بنزل تحت حرف الفي اسحب الحلقة دي من تحت، 2 عدد الغرز بيكون موحد في كل المربعات، 3 هنا بقى وصلت للفراغ. انا كده 1 2 3 بشتغل فيهم 3 عمود بلفة في كل فراغ. هنا عمود ب2 لفة
لان دي زاوية خلاص. ده اول عمود في الزاوية التانية اللي ورايا، 2 3 3 سلسلة عفوا 1 2 3. بعتذر يا جماعة. 3 عمود بقى هنا اشتغلهم على طول. لو عندي وحدة تانية في الجهة المقابلة هبتدي اشبك فيها بنفس الطريقة، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. ان بشتغل بقى فراغ 2 3، في كل فراغ فيهم بشتغل 3 عمود بلفة واحدة، والفراغ رقم 4 بيكون عندي الزاوية ببتدي اشتغل فيها بغرزة عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. لو حابين ان احنا نشبك الزوايا كمان مفيش اي مشكلة. بصوا هنعمل ايه. هرجع معلش دول تاني، والثلاث سلاسل برجع 1 2 كده، دي التالتة. هاخد من السلاسل التلاتة سلسلة واحدة بس، وهنزل هنا من المنتصف السلاسل، اسحب بقى الخيط ده وارتفع سلسلة واحدة كمان، وارجع بقى اشتغل ايه الاعمدة التلاتة عندي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اصبحت كمان الزاوية مسحوبة معايا بنفس الطريقة. حبيت طبعا ان انا اشتغل بلون تاني عشان تكون طريقة التشبيك معانا واضحة. بتكون جاية مضفورة كده بشكل الضفيرة بشكل لطيف جدا، وهي السطر الاخير بيكون هو نفس سطر التشبيك. بشبك يعني الشغل منه فيه بطريقة سهلة وبسيطة، واتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة بالنسبة لكم. بكمل بقى المربع بتاعي، وفي اول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة، وبكمل بقية المفرش بتاعي بنفس الطريقة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.